لجوا، فوتي لجوا، فوتي لا تلحقيني احسن ما غلط معك. ها فوتي لجوا. لجوا عم اقول لك فوتي لجوا. أهلين عمي جابر، أهلا وسهلا، زبون آخر الليل. تفضل تفضل، لا تخشى شيء. أخي لا بدي أتفضل ولا ضراب السخن. على بيتي ما عاد بتروح بغيابي، فما ولا لا؟ لا يا معدل، نحن بنزور الطيبين ولو. أنا بعرف هاي الحركات منيح، بعدين عيب على شواربك تمر على بيتي وبتعرف إنه أنا مالي موجود. هلا هيك بتحكي مع ضيف اشتاق لك وحب يزورك؟ أخي كلمة ولا غطاها، على بيتي ما عاد بدق، عم تفهم؟ شو هاللهجة ولا مفعوص؟ تضرب أنت وبيتك، لك مو الحق عليك، الحق على الأجنبي اللي راح بده يطمن على واحد لعيبة مار مثلك. لا تغلط بالحكي يا أبو مقداد. لك بلا أبو مقداد بلا بطيخ، نلع من هون ولا؟ نلع من هون ولا شحات الملع؟ لا برا لشوف. قال كلمة ورد غطاها قال، وبتفهم بلاغتي يا ما؟ خير يا جماعة، شوف يا أبو مقداد. ما في شي عمي، يلا لشوف، كل واحد على زريبته يلا. ليك الواطي ليك، قال لا تدق بابي، يصح لك.